تخيل معايا واحد ال brand اللي خرجات من السوق لمدة ديال 25 عام، اللي تقريبا ربع قرن، واليوم رجعت لينا بحله جديده. وهادشي هو اللي طرا مع الشركة المغربية لا سيغون، اللي الاغلبية ديال الناس عندهم معها واحد الذكريات وواحد لا نوستالجي اللي زوينة وزوينه بزاف. واليوم رجعات باش تحيي هذوك الذكريات وهذيك la nostalgie معنا كاملين. ولكن السؤال المطروح هنايا هو علاش الاغلبية الشركات اللي كاينين دابا كيردوا لينا هاد les brands القدام للسوق، كيردوهم لينا بواحد الاستراتيجي اللي جداد وبواحد الحلة اللي جديده. والجواب على السؤال واضح وباين، هو الاغلبية ديال هاد الشركات كيخدموا بواحد la stratégie marketing اللي كتسمى ال brand revival.